اللهم إنا نسألك في شهر رمضان أن تجعل ما نسعى إليه يسعى إلينا. اللهم إنا نستودعك أنفسنا وحياتنا وأحلامنا وحاضرنا وماضينا ومستقبلنا، فهب لنا من توفيقك ما يرضينا. اللهم إنا نسألك حسن الصيام وحسن القيام وحسن الختام، وألا تحرمنا من أجر رمضان. اللهم إنا نسألك في شهر رمضان أن تجعل ما نسعى إليه يسعى